بابا يا بابا، ça va؟ تيما عطيت له الدواء تاعو، يزيد يشرب زوج sachets ومن بعد. يا وليدي، واش حبيت نجيب لك؟ ماكش تشرب؟ ما تشربش فانتا؟ حنا جبنا فانتا على جالك. بو ما حباش. يما بالسيف لا كملت بالسيف بالسيف بالسيف، عييت عييت عييت. قلت سقسيتك بابا، ها سقسيتك جوانا فانتا، قلت لي اه. ماهوش يشرب هو. ما يشرب. sportif. خلي السلطة الاولى من بعد sauce tabasco. تاكلش الحرور، ما تاكلش الحرور. تيم رامي، عجباتك ولا؟ بزاف بنينه. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مساء النور. درت لكم فيديو جديد، غدوه ان شاء الله نحطوه لكم في اليوتيوب. قوة ولادكم راح يهبلوا عليه الفيديو. درت لكم فيديو. اكدي هذا قرميش. ماشي تفرميج هذا، ماشي تقرميج. قرميش هذا واحد. قرميش نزيد لك morceau. C'est bon. اقعد بعقلك معنا دقيقة، نسيت. تيمو تيمو، bring me my phone. Please, my phone. Non. I gonna give it to mommy. Please, it's in the table, please. Okay? In the table. The pink one. Rachel. الوصفة الوصفة، هيا تاكل باستا please. روح ماما، بدلنا لك اليوم. درت له vermicelle، والله درت له واحد vermicelle تهبل، والله ما حب ياكل. زعما اليوم بديت له. Merci beaucoup كاع اللي سقسيتو على تيمو. درت له هذا للفم بال vermicelle. اليوم راني بدلت، نبدل له الماكلة. راهم يقولوا لك عمي عو، شوفي رامي تنسى كاع عو. هدلنا وليدي هدلنا، اضرب عليهم طله يا خو، اضرب عليهم طله واعرة يا خو، اضرب طله خو. تحياتنا. شفت هو ايه، بصح رامي ما حبش. رامي قول لهم واش راكم، قول لهم تعيش. واش راكم؟ هيدا من البيت معليش. ما قدرتش يقولها، خلاص ما نقولولكش، قولها وحدك. واش راكم؟ ها؟ واش راهم؟ واش l'équipe؟ واش l'équipe؟ صح وليدي. وقتاش تروح الجزائر خو؟ رامي بزاف. على قلبك تيمو يا اخي، انت راني غير les accidents معاك. يسمى لا والله بهت على لوحدي راحت. درت لكم وصفة قوة، درت لكم وصفة تهبل. البنات ديروا partage باش كاع في اليوتيوب. Merci beaucoup beaucoup. والله ماني راقدة، والله ما رقدت اليوم بزاف. عود تاعو عنده l'énergie، هو موالف بسهر الليل. انا خاطيني بنينه خو. راني درت لكم في الفيديو رامي، الفيديو تاع غدوه راح تشوفوا فيه رامي. راني نقرا كل الصلاة ديال الصح يا خو، شريتها وجبتها وال cornichons. راني هذا وين شتيه، والله غير مليح. كلا الحلاوي. كانوا عنده des coliques كاع. واش كنتو تكتبوا لي هذيك تاع واسمو، ما عندهاش علاقة، ما يرد، ما عنده حمى، ما يرد ما والو. انا paniquit كي قلتوا لي l'appendicite، parce que رامي صرات له. رامي شحال كان في عمرك 10 years؟ 11. ما جات لك l'appendicite؟ انا ما قدرتش نشوف امو. More than that. 12. حكماتو ديناه، كان وجعتو الماكلة، حنا ديرناها الماكلة، ديتو للسبيطار رامي، جوزوه direct l'appendicite. Direct l'abattoir. Direct l'abattoir، اقسم بالله رامي. بصح تيمو على بيها وسوستوني appendicite، على جالكم اللي ديتو للسبيطار. ورحت للسبيطار قاعد كي العود. قلبها لنا اللعب. قاعد يلعب والستيلوات ويزيد يهضر مع الطبيب ويقول له توجع هنا ودير هنا. الحمد لله. انا عمرو ما صرات له هديه هكذا. يعني دوك ما شتاش. vraiment مخلوعه. رحت امك، رحت. لازم له GP. تيمو، روح GP امي. لازم له GP. ديريكت. هذه خلاص، زيد وحده. اه بارك. والله غيتحاسب. والله ما نزيد. الله يتحاسب. يا ودي، قلنا والله ما نزيدها. الحمد لله اللي فاتت، والله غير حمد، والله غير للصباح دخلنا على 7، دخل 7:30، 7:30. انا قطعت 8 تاع الصباح ونط على 10 باش راح، وعبالكم والله غير بعدت ولا مسيد. 12:30 ديال. ايه والله غير بعدتو dernier jour، والله ما خليته في الدار، بعدتو. شتي العاب. امسح طبسيك خو، هذا كاع خليته كاع بروك في واش درت. يعطيك الصحة، تعجبيني كي تلبسي الجبة وتاخدي لك. هاوليك رامي، دوك يبان لكم من بعيد، ها لانه راهو رامي من بعيد هكذا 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 من بعيد منا. انتم الدراري نلقاو نحلو فيكم، والله غير تنخلع غير هكذا تكوتي خو. هاو رامي، شفتها. سبع بنعودة. منين عو؟ عيانة. عباكم باللي الفيديو ولا يطلق روحو اكثر، الفيديو حسيتو عم بالو راهو في ال live. انا ندير في الفيديو يعني في ال live، اقسم بالله غير انا ندير في الفيديو وشغله في ال live، يمسح في تباسه ويقطع وياخذ وحده. قلت له فرغ سلاطه، قاعد يفرغ لي بالحبه طوماطيش. حبست الفيديو، دار لي قلبي، اقسم بالله غير حبس لي قلبي. من جيت نكمل التذوق حتى دار لي attaque، والله غير دار لي attaque. درت لكم فيديو شباب، فيديو شباب سافرنا به للطاليان. شوفوا les sauces، درت لكم الخبز تاع الثوم معاه، درت لكم سلطة بالاروع ما يكون، درت لكم وصفه شابه بزاف. la cerise. قالوا ال live القدس اهلي فازوا قلبوا لها live. الله يعيشك، ربي يحفظكم، ديروا لنا partage تعيشوا. كنت راح ندير لكم هذاك ال live اللي قلنا عليه، بصح والله ما قدرت، والله ما قدرت، وحسيت باللي ما راحش ياخذوا الموضوع بجديه، alors ما حبيتش نحط روحي في مواقف. الله الله وعين حاسدين حق. صحة عشاكم، ربي يحفظك اختي. والله غير تحيري 9 غير ما فينا هذا الوقت نديرو لكم فطور، ماكله خفيفة direct. تحياتي الرامي. الزوج الحنون رزق طاطا فازو. على رجل الزوج حنون نتاعو حنون، الحنيه كاع فيها. حلات لك هذه تاع الحنون، تتكسر مليح. ما كاش مثلو. هو يزيد ويدير له. انا شو عامله على بالكم كارثة. والله غير تقعد نقصروا من الصباح وانت مكسر. complexé بينا. بصح انت تطلق في روحك بزاف، لا راك دير لهم هكذا. هاني نقصر على بالهم، راني نقصر. والله غير كيحشمها ويحس روحو. تاكل شي فرماج؟ واش تاكل؟ caprese de Dieu قضيت عليه. ما قضيتش عليه. ما جبتلناش شوية فرماج. انا غير نسيت على بالي. والله نشري قلقني، خرج من عنده. شكون هو تزيري؟ ما عندوش هذاك. دوكا نروحو نروحو اليوم، غدوه لازم، اليوم احنا لازم نرقد مليح. واي تشوز هايلة. دوكا. دوكا ما هذاك الشوفات نروح وحدي، ما قلتلكش ديني. يعني نقصر معاك. واش والله غير سوال عليك عمري، والله غير ça va. والله غير اليوم بديت نوكلو، درت له vermicelle الحليب، درت له morceaux تاع الدجاج وكلا كرواسون وكلا الياغورت. قالوا لي جوعيه، البنات كتبوا لي جوعيه باش ياكل الماكلة. اني ناخذ لكم الراي، هذه تاع جوعيه عجبتني. صافي ني نجوع هذا، ما لازمش كاع ناكلو من الطبسي تاعو هذا، دارت له الحمى. tartinette. واش من عين اللي نجيب نروح اختي؟ حنا حياتنا كاع عاملين هكذا، اللي تجي حاجة من عند ربي مرحبا، قادرين على شقانا. نونو تهبل عليها اليوم. surtout قالت انا نتفرج على تاعو. يا اختي انت المهم تفرجي اختي، انت المهم قولها، انت المهم تفرجي. مرحبا بك. مرحبا بك اختي. حنا يا اختي تربينا le fromage c'est un dessert. شوية تاع الماكلة اللي كلاها هنا غدوه تشوفوها، شوية salade و le fromage c'est un dessert. حنا كبرنا هكذا، ما خلطنا والو. يا ربي يحفظك طاطا فازو، ربي يشوف لك، ربي يحفظك. والله غير très bien، والله غير الحمد لله، والله غير مليح، والله غير قعدنا حتى 7:30 الصباح. سقساونا هذيك قال لك كاين épidémie راهم يتقياو حاشاكم دراري ويعدو والديهم وكاع، mais الحمد لله انا شغل شوية constipation. سلام دينو تيمو، والله غير سوال عليك اختي، والله غير الحمد لله ومليح، ربي يخليه ويطول في عمره. ميرسي لياس. ولا وراه تيمو زل عليه. صحتكم فازو، يسلمك حنونتي. الحمد لله. او كيضرب الفخوماج تدخل ياكل كاسكروط. كيكون ياكل وما عجبك ال plat؟ بزاف والله هايل والله. الحمد لله. طيبتو بلا عفسه، درتها لكم بلا فون. هذه ديالك هاد عيستها بحال حابك ما تقولش هذه ديالك. لا باش نسلفهم يعني. اضرب في الكازوز. بصحتكم، شهيتوني، شهيتك في الجنة اختي، شهيتك في الجنة. zéro sucre، sans sucre. يا عمري زعما تجي سيري بلي zéro sucre، تضرب بالكازوز انت sans pitié. الله غير يضرب الكازوز sans pitié، ما يقدرش يعيش. نشوفوا في رمضان. الله والو رمضان ان شاء الله. وش باه؟ قلنا رمضان ان شاء الله برك. وش باه؟ انا اللي حاسدك حاب تجوزو في فرنسا. وعلاش لا؟ باين الحكي عباكم. انا عندي الحاسة السادسة. ما نروحش انا اختي، انا نجوز في داري. ما نخلص تجوزو في داري. ما نحمل انا حتى بلاصة، انا قادرة نجوزو في الجزائر بصح ابدا. ميعوني حسيته وحب يتجوزو، فعنده بزاف ما تجوزوش في باريس. شحال عندك؟ كارثة. 2012 جوزت في 2012 يا اخا كيما انا كنت في الجزائر. يا اخي انا حبيت انا فرنسا. يا صح. قول والله شحال قعدت؟ شحال نسيت. parce que انا جوزت الصيف. ما تنساوش كاين وصفه غدوه ان شاء الله راح نحطها ان شاء الله يكون. والله غير الحمد لله. بصحتكم الرقبة، بصحتكم فازو، نسلمك. وحده راهي والله غير طليت عليكم غير على جال ما تقوليش من الصباح وانا نهضر 13 دقيقة. لا ما كليتوش 13 دقيقة بعدا. وختي الله يفادها من الصباح نندب على راسي 13 دقيقة. كليتو هذيك الماكلة ورامي كان قاعد معنا 13 minutes. كيفاش هو يجوز الوقت ثقيل هكذا؟ لولو دوك تكمل. بركة الوقت. والله خير ça va كاع راهو واش راهو تيمو. مليحة والله راهو هاي، بارك الله فيكم. سلام فازو، راني جيت، واش راكي؟ ان شاء الله والله غير ça va تكوني بخير. رمضان في الخارج، ما والله غير رمضان في الخارج سليم علي فين قلت لك رمضان انا وراس يماك حكي لي قالت لك رمضان في الخارج ما اقسم بالله غير تكذبي كاش نحسو به. تروحي للحوانت كاع مكتوب هلا رمضان، مرحبا برمضان. لا تحسي دايرين لنا les promotions بعدا في فرنسا. الجوامع كاين. انا خاطيني، انا كي تزاير، انا تزاير ما نشوفش الزنقة، انا حياتي كاع عمري ما نشوف الزنقة في رمضان. alors ما فهمتش دوكا القلوب قسات في الجزائر، واحد ما يعرض الاخر، واحد ما يتلاقاوش. حنا نجوزو رمضان top كيما كتبوا يا اخي، قلتو نتوما رمضان عباده. ولا نهضروا على المواكل والخير. وكي تشوفي حنا وقت ما تروحي تلقاي الماكله. حنا في الجزائر الخضرة تخلص على 10، ال boucher يغلق على 8:30 تاع الصباح، يكون كاع كمل. يقول لك اللحم غاليه، اللحم غاليه. تلحق 8:30 9 يكون ال boucher غلق، يدو ال viande. 7 يروح. اقسم بالله غير المارشيات غير يخلوهم يا اختي. حنا انا عندي قريب ما بين شحال من عام وانا نجوز هنا رمضان يا اختي VIP. لا oui، لا لا لا. عندي الراحة في راسي اختي، نطيب واش نحب، ناكل واش نحب، ونروح نريح وما نحمش القصره. عام العام اللي فات كنت ندير معاكم رايي، بصح يلحق مور الفطور مستحيل نفتح live، غير في العيد، في يامات تاع الحلوه. يامات تاع الحلوة كنت نسكر معاكم، ندب معاكم على سعدي مع العشيه، نصلي مع ناناك. كي تكون ناناك في رمضان تجيب لي ناناك نصلي معاها، انا وياها نصلو en couple. نحاب في رمضان تجيب لي ناناك même personne، جيبها لي اختي نصلو جماعه، ولا انا نصلي بها. حبيبتي فايزه بصحتكم، ربي يحفظك. دوك شوية نروح للانستغرام، والله غير راني حابة نقصر معاهم موضوع حلو. واش وين راك؟ واش اسمو هذاك الفرماج؟ واسمو OK bon واسمو fromage brie. ما نقولكش الاسم اختي، مانيش قادرة على marque. اروحي نقول لك، اروحي نقول لك المؤسسة تاعي، روحي نفتح لك شركة اليوم انا وياك، اليوم انا وياك نفتحوا شركة يا الدبدوبه يا البهلوله. اروحي نفتح لك شركة، نفتح لك شركة استيراد وتصدير. ويا moustache، سميتي روحك moustache، روحي يا moustache DZ، اليوم نركب لك moustache. راهي معوله اخا اليوم الجملة، الله يسترنا يا اختي، حكمتك القنطه موتي. روحي تضربي كاش compte واحد اخر تدخلي به. واختي مرض بقلبهم. لا مازلنا نعرضوا الفاميليات. bon انا هضرت en général اختي، كي يكونوا واحد ولا زوج ما ولاوش يعرضوا اختي، انا على بالي ضربتهم بعدها من الضربة تاع الكوفيد. وهنا في l'Europe قالوا لهم رقدوا. عباكم عوني حسيتو كي كلاعب جاب لي ربي جاتو الدوخه وحاب يرقد، اقسم بالله غير capable. اهلين طاطا فازو يا اختي، لو كان ما نشوفش الطوابل تاع قلب اللوز والشربات. تشوفي الطوابل اللي عندنا تاع قلب اللوز والشربات غير الليكس قولها يا خا. واش اختي حنونتي، انا ما ناكلش قلب اللوز تاع برا، ندب عليه اختي، نموت على حنة يديا. اختي انا قلب اللوز ما ناكلش تاع برا، انا قلب اللوز ناكل تاع الدار. قاعدي شوفيه انتي يا اختي، ندير الشربات تاع الدار. حنا بطلنا يا اختي ما ناكلوش هاد العفايس برا. même الزلابيه اللي شريت لها tube باش نديرها لكم قبل رمضان ان شاء الله. العام اللي فات درت لكم المحلبي القلب اللوزاني دارته لكم. محلبي oui، هاي الهضرة مليحة. ندير لك غدوه محلبي. ديري والله غير هايل. غدوه راح ندير recette، لولو راح دير recette ما خداماش، وانا ندير recette تاع واحدة اخرى تانيك. غدوه نديرو deux recettes. قالت لك قولي له عو يقصر معنا علاه ساكت. هاي تهضري، عطوا له جيبوا له موضوع على ماش تهضري، يضلوا مع الغلا على الهجرة الى اوروبا. كيفاش راهي الحالة المعيشية هنا في لندن؟ كل واحد ومكتوبه، كاين الخدمة اللي يجوا كاع. ايه يحب ça dépend، كل واحد كيفاه يلقاو. ايه شي يلقاو، الدنيا تزيرت كاع. إيه قول تزيرت انت، تقول ça dépend كل واحد وزهرة ما فهمت. ماشي كاين فرنسا بزاف يا اختي، ما فيها والو. راهم يديروا لهم فيزا يجوا لهنا ولا يروحوا لفرنسا. واش فيها فرنسا؟ شفتهم انا في بارباس، شفتهم مساكن الماكلة ما ياكلوش. يخلصوا 1000 pound. واش 1000؟ باش يقطعوهم هما يخلصوا ولا الدولة تعطيهم؟ يخلصوا جيبا باش يروحوا لفرنسا. كانوا من فرنسا يخلصوا باش يدخلونا ولا يخلصونا باش يروحوا فرنسا؟ انا فرنسا مساكن ولا غير العظيم غير غادوني. بصحتكم العشاء، راني retard خساره. لا لا حنونتي، ما راكيش retard، الوصفة هذه غدوه في اليوتيوب راني ندير لها ال buzz. اختي راني معاكم، دوك نجوز على الكوزينه، دوك عوينوض نجوز على الكوزينه، نجوز نغسل المواعن، راني معاكم بعقلي، نطلع ال live تاعي بعقلي باش غدوه تكونوا à jour في كي نحط الوصفه. قالت لك وحده عود نطلي عليه. مازال ما حليتش agence. والله لا agence لا، قالت لك دبر لها عريس خو. هو ماشي ما هو antipathique، ماشي كيما انا يفتح لكم قصره. قلتي له دبر لي عريس، قال لك مانيش agence. موتي نهار كاع وانتو تقزبوا له شبعوا. انا كي قال له كان دوك انا قلت لك هاوليك بقلاوه وكاع، هو قال لك انا مانيش agence. المحتوى رانا عايشين فيه اختي، غدوه تدخلي لهذيك اليوتيوب اللي لتحت تنقهمي من المحتوى. غدوه تشوفي عويد يدوق هاد الوصفه، تشوفي رامي يدوق هاد الوصفه، تشوفي فازو تقدم لك الوصفه، دوك تجي لولو تدوق الوصفه، نجيب لكم تيمو يدوق الوصفه. خلط général. اليوم صوص حمراء، غدوه نديرو لكم صوص كريمي. الله الله، يا اليوم درناها لحم، غدوه نديروها لكم دجاج. ها مانيش طالقتكم باش نهار نركب الطيارة نروح للجزائر. قال لي وراس ماما تروحي حتى تجوزي معايا عيد الحب، قلت له خلاص. والله العظيم شرا لي ال cadeau الاول، مازال ال cadeau ال deuxième، لازم هديتين خو. Oui، قال لي بلا عيد حب والله ما تحطي رجلك. وين نروحو نتعشاو؟ بدينا ساعة، والله ما على بالي، ان شاء الله عباك عيد الحب لازم spontané. كيف يا يما قتلتني spontané؟ علاش بصح راك تعبر وقتلتنا بالتعبير؟ علاش spontané؟ ما فهمتش. دي خطر الريحة spontané. اي بصح جات قرعه ريحه شابه. ايه ربها قرع. ايه. وكيفاش دوكا؟ ما على باليش والله ما ما وجدتناش restaurant. انا حسيتك حتموت بالعشوه، ما فهمتش. راح نديرو عيد الحب، ندو معانا راتيمو وهادي الله الله. ايه my birthday، ديرنا كاطو شباب روجة، ديرونا هكذا صغير. شحال ما يا مازالو يومين يا خو، شحال مازالو عيد الحب؟ ها قال لك جبت لكم موضوع هايل اختي، كاين مثله وراس يما العزيزة بيبيشا، قسما بالله العظيم غير راح تبلوكي. يا دوك نوريك الفرماج باش ديري له capture. انت حبيتيني ندي معاقبة وراكي غير تعاودي. قلت لك انا مصيدتكم، لو كان زعما ولا تقدروا تعفسوها له. انايا يا جدك يا جد، من الصباح وانا نقارع فيك. شو كي يبدا يهبط لي ال live، يبداو commentaire تعاود فيه، وتزيد تقول لي fromage capture باش يضربني direct. وقلت لهم ال capture ما تعاودوش الكلمه، زعما دير لي في القلوبه. هادو وين رايحين من عند ربي هادو؟ انا وراسك هذا موضوع ال traitage. كل واحد بنيته. لا لا بصح ناس كيما هادو واش يصرى لهم؟ ناس هادو يادو في الناس واش يصرى لهم؟ انا ما نقدرش نديرها. انسان الخبيث، الانسان الخبيث كيش يقدر يعيش؟ اعطوني قلبكم نعيش به تاع تخطيع بكم. تبداو نتوما تبداو من القبر، وماشي من القبر، اقسم بالله غير تبداو من الدنيا. ربي يعطيها لكم في دنيتكم المرض وهادي، ويزيد يقتلكم في الموت شحال واعرة، ومن بعد البرزق تنخلعوا. يا ولدي راكم ديروا غير في الاذى. انا راني نعطيكم في الوصفات في les recettes، وانتم تحبوا تهبطوا لي في ال live. C'est du jamais vu. على بالك باللي ممنوع، ممنوع نوري لك les marques، ممنوع منعا. وانتي وقلت لك ممنوع تقعدي تعاودي في ال commentaire، وانتي تعاودي وتزيدي تعاودي. روحي الله يعطيك ما بيش وشنو من عند ربي، من عند فازو. Bien sûr اختي، bien sûr يحشم، يحشم. قالت لك متربي ويحشم. يحشم الصامبيتي نهار يطلع له القرمود يعلقك هنا. شتيت شتيت حق الله غير عنيف. او لا وجهو حمر. مانيش فاهمه يا اختي، غير نقرا لك commentaire وجهك يا حمار. اختي اختي. قالت لك فرامج كابتيرا. سلام فازو، يعطيك الصحه. هادو تضرب عليهم تنخلع، هادو مزية ما يعرفش السوشيال ميديا بزاف. كان جاي يعرف نتوما الشكل والفصل وكي تكونوا تكتبوا الحالة اللي تكونوا فيها يبدا يدير بالقرداش. انا هكذا نطلع لكم شعري للسما، علاه كي نوض من النعاس نفتح لكم live، على بالي ما عنديش كاع problème. ايه البرزق اختي نخرج لكم قرجة روز، bien sûr يحكمكم في البرزق يبرزقكم. خليهم ربي يخلص. نسا حبيبتي ال coach عندك نروحوا الانستا، بصح ممنوع الغنى اختي، راني حيدات 7 ايام. اسنا قالت لك ال coach ما ضربتش. تحية لل coach. هادوك ما اصبر اصبر اصبر، هادوك من الصباح وانت تتبسلوا لهم وعينك. علاش هربت وانا ما فهمتش؟ تاكل يا اخت. مازال ما كملتش والله بايسه ياكل petit suisse. اسمعوا ال coach، شوفي من الصباح هو طالق لهم روحو يضحك، غير اللي تقول له راك ما يحشم وكاع يولي هكذا. قلت له راهي جاي ال coach ما سلمش même pas عليك. ها وختي فضحني. تحياتنا واش ها وخ والله غير هادي تكملها. لا خلاص خلاص والله لو كان غير رحت لنا شوية ليا وقت انا باش نسهر معاهم. هاك هادي تاني بدك باش تجيني نتايا عندك toujours. يا الله ما كلش تاع les fraises. فازوا معاك فاطمة من تيبازا. اختي ربي يحفظك زينة، دوك نزيد نقعد معاكم شوية اختي باش غدوه تكونوا en force في الوصفة. جبتهم من البارح. نشوف فيكم طبيعة انتو صحاب فرنسا هكذا، نعيط له صحاب فرنسا. صحاب فرنسا فيهم كاع طبيعة، كي يرفدوا حاجة الحاجة الاولى يديروها يقراو la date. اقسم بالله ما قريت la date. ولي عروسه جديدة بعيد الشر يا ربي. قالت لي عروسه جديدة، انت قاليش عروسه جديدة اخو. علاش عروسه اختي جديدة؟ راني مصباح شاده روحي خو برزخ. قلت لك البرزخ غلقي فمك انت تانيك. لازمكم حاجة ديروا بها البرزخ، غلقي فمك. علاش راكي تفضحي فينا؟ اسكتي ورا السيما وتزيدي تكوريجيها غير تاخدي bloc. اسكتي خليهم يتجوزوا هكذاك. والله غير تاع الحمد لله، والله غير الصباح كان مليح، والله غير قلت لكم بلي الحمد لله رحت مخلوعه عم بات لي l'appendicite، mais الحمد لله والله بعدتو المسيد وبعدتو هكذا وكلش الحمد لله. ربي يهنيكم ان شاء الله، ربي يحفظك اختي. كلاو مليح، عشيتهم مليح. ال coach هاد la recette تاع عجبك sûr ديريها لهم، لو كان ما تكونيش اول وحده ديريها للبنات يا ال coach راحت عليك. بعدا كي تشوفي عود دوا غدوه دار رايو يا اختي، غدوه انا وياك نديرو عليه قاعدة. غدوه انا وياك غير نبوسطيها نعيط لك. نعيط لك ما حبش اختي يذوق ويزيد يعاود ويقسم ويفرمج، دار حاله بالتفرميج. على اختي وختي مراهقة متاخرة اختي، انا كي تشوفيني جايبت لك jeune في عمره 20 سنة وشفتيني مراهقة انا قاعدة مع راجلي في عمره 52 سنة اختي. منين هذه المراهقة متاخرة اخو؟ تقول جبت لهم واحد في عمره 20 سنة ولا كي تشوفيني نتمرهق. هما يحبوا يجيبوا لهم. تحبي تجي لي جيب، تحبي التمرهيقه، روحي الانستغرام نحكوا على التمرهيق. هنا ما كانش الصاره، هنا المحتوى. وروحي للانستغرام نوري لك المراهقة المتاخرة كيفاش عامله اختي. او يضحكوا. كي تشوفي فيا اختي، كي تشوفي فيا راني شاده داري اختي ملي نوض في الكوزينة عود تعرفي يقول لي هاو حقك، دوك يقولها لكم في ال live ما تطلعيهالوش. هاو حقي اختي، بايته للصباح مع الطفل في السبيطار ونط وقول لها الشغل اللي درت. الله دارت من فوق لتحت. الشغل اللي كيفاش جيت لقيت الدار. ما تشعل déjà بعثتو للمسيد على جال الدار. وال salle de bain تشعل، الدنيا تشعل، ومن بعد طاكيت الوصفة تاعي غدوه تشوفيها كش معسله. جاية مراهقة متاخرة اختي، حبيتينا نموتو وراح نبدا الجيم. الله يضويها عليك، جاني واحد الضو حسيتو. ونسينا فازو ال dégoûtage. اختي راني معاكم اختي، والله كاع رانا بال dégoûtage من داك اختي، انا مدايرين بيا كي الزرابط. هو راهم في ثلاثة، هو وولادو كل واحد او حاكم étage، كل واحد étage، زوج الفوق وواحد لتحت. رامي وعيان خدم. عنده الصح يقرا تاريخ. لا لا، حنون شريتهم البارح ما عنده ني صح ني ودني، حنا ماشي من صحاب اللي قال لا لا، بصح راني فاهمها صح هادي، parce que فكرتني كي شفت صحاب فرنسا يديروها بزاف. لا لا حنونتي، التاريخ حنونتي، حق الله غير عمري ما نشري حاجه. ما يقعدش يومين. ما يقعدش، à part الفرامج، à part الفرامج. parce que الفرامج انت لا لا، تعفست لي، لا لا. contrôle douanier. لا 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 لا، الفرامج عباد فاش تعفس لي. انا جاب لي الموتزاريلا لازم كي تندار طيب direct، هاد يومين 3 ايام، ماشي كيما الشيدار وكاع. لا لا. كي كنت شاريه زوج باكيات، وحده زراقت لي جديده. اه، هي تحلت. آه، لازم تستعمل. ولا ما تحلتش، خطه اخرى نروحوا ليهم نوريها لهم. والله غير زراقت direct ورجعوا، كان 150 رجعوه 250، دوك زادوا له 1000 فرانك. حرام، ايه زادوا. غلاو لنا كلش اختي. يا روح. وصفة شابة البنات، زنزلة شابة نسافر بها لإيطاليا، غدوة نديكم للطاليان. الخبز تاع التوم، إيما مازال ما تعشيتش، عم بالكم تعشيت، راني نستنى بنتي. غلقي فمك لين تجي تعاطي. شوفي اليوتيوب كاين، الفيسبوك كيش يمسح. ما نقولكش وقتاش ال live تاع سوريا، ما حاش ندير، مانيش قادرة عليهم اختي، بطلت، ما حاش ندير. انا لاباس بينا اختي، مانيش قادرة على ال communication مع الشعب. انا هكذا مانيش سالكه، هكذا مانيش سالكة من les carambolages. خصني غير نزيد ندير live موسع، ما نديرش. اللي تحب تصدق تصدق. اختي ما وليتش ندير الامان. بعدا كي تقعدوا تسقسوني على حاجة direct نتوسوسنا ونزيد نقعد معاكم شويه، بعد نوض نخدم شغلي. شوفي الماكله، الله الله. شحال يشرب الكازوز. يا اختي شحال راني عيانه، عييت عييت النهار تاع اليوم، لا غير عييت. مكونات الوصفة اختي غدوه تشوفي الوصفه، ما نقدرش نقول لك مكونات. ما تنساوش الوصفة غدوه تاع اليوتيوب عمرية. اكتبي لوبيا الخضراء حنونتي، لا راكي على لوبيا ماشطو تلقايها في اليوتيوب. تيمو، تيمو، you want Kellogg's؟ ماما، تيم تيم. You want Kellogg's؟ No. What do you want؟ I want watching. You want watching؟ Okay, thank you. دوك تشرب الدواء تاعك. ها اختي، ايه حما. البنات، ديروا لنا شوية partage، ديروا لنا partage لل live تعيشوا باش la recette تتزربح شويه. يعيش الكسر، يعيش الكسر، الكسر، الكسر. والله غير الحمد لله، والله غير ça va. راني نعطيلو les sachets، عطاوني sachet déjà كيف كرتيني. لا لا، دوك حتى تجيلو لو تشربهولو direct. وين راهي؟ La couleur جاتك top، merci. نحبك بزاف، ميرسي. واش راح طيبي اختي؟ راح نتكسل دوكا، كمل طيابي، recette غدوه ان شاء الله في اليوتيوب. Toujours le sourire، الحمد لله اختي، الحمد لله. صحة عشاكم حنونه، ربي يحفظك اختي، ميرسي. بصحتكم فازو، ميرسي. سلام من بجاية، اهلا. كترونا les j'aime. سلام من جيجل، اهلا. تاعك فازو، الاسم surnom فازو، فازو المراحل ومدرسة فازو، المت عليك، ميرسي. راني بعثت لك طاطا، كي تبارطاجي مليح نقدر نشوف. وحده اللي ما تبارطاجيش، وحده كي ما تبارطاجيش في ال live ما تقدريش تشوفي les commentaires تاعها. C'est pour ça مانيش نقدر نقرا les commentaires تاعك، parce que ما راكيش تبارطاجي في ال live. واليوم ما جاتكمش تبارطاجي وما حبيتوش، mais معليش، قلنا لكم وصفه جديده، ديروا un petit partage le live، ما حبيتوش، بصح معليش، c'est pas grave، c'est pas méchant، ماشي pas méchant. ولاد بلادي، بنات بلادي، c'est pas méchant، mais لازم تعرفوا بلي je suis algérienne، نمثل العالم الجزائري. معليش معليش، اليوم ما حبيتوش تبارطاجي، بصح معليش، غير لا بالك راه retard الوقت، راه retard بالك. سلام من الجزائر، اهلا، سلام فازو، الوصفات تاعك يهبلوا، ميرسي. سلام الحبيبه، thank you، على سلامتك فازو العزيزه، merci. bonsoir de Paris، اهلا، بصحتكم فازو الطاقة الايجابيه، ميرسي. والله نغسل معكم هكذا المواعن في هذا الوقت خير من راني قاعدة je fais ma vaisselle. لا لا، باش هكذا دنيتي تقعد نقية. اختي اختي اختي، je fais ma vaisselle، je la poubelle. oh mon Dieu، رامي مسكين راهو KO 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 يا KO KO، راهو KO KO. سنديبا انا خالصة بلا partage اختي، غير ما كان لها تبارطاجي لي اختي. لا راكي حاسدتني على الخلاص، حياتي كاع وانا خالصه. انا عندي كل بلاصة نروح ليها خالصة من عرقيه. لا شعري راه هكذا تيدخلصي وانا نبارطاجي، حسدتيني في الخلاص، ما تبارطاجيش، c'est pas un problème. بصح انا خالصة خالصه. كش دارت هادي شحال عاودت ولات شابه. شوف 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 شوف، غدوه وصفه جديدة المهتمات. لازم لك normalement ندير لكم 20 live اليوم، بصح الله غالب ما كفانيش الوقت. Ta robe trop belle، merci. وصفاتك كامل غاليتي بك طيب. انا نحب الغلا اختي، ما يعجبكش الغلا ما ديرش. انا وصفاتي غاليين اختي، خلي لي يكون واسمو. pourtant راهم دوكا الناس ما يحوسوا غير على الغالي، تنخلعي علاش يحبوا الوصفات تاعي كي غاليين. اليوتيوب ميت وما يموتوا على الوصفات تاوعي، ما فهمتش. ماهوش عصر دوكا في اليوتيوب، راهو عصر التيك توك. بصح الوصفات تاعي راهم الحمد لله الله بخير، c'est que الشاب ولا يحب الغلا. راكي في القمه الحبيبه، ربي يحفظك اختي، انت قمة، انت قمة على بها تشوفي الناس القمه. راهي لاباس الحمد لله. دوكا لازمني نخرج نروح نشوف les beignets لوليدي ولا نقول له جيب له les croissants. Non عنده الكيلوكس. غدوه وصفه جديدة غدوه في اليوتيوب. كاين وصفه غدوه جديدة ان شاء الله طوب. ربي يحفظك. ميرسي زينة ظهور على تيمو ميرسي. Coucou ma belle, salut. دوكا حتى تكمل لولو باش نخرجها. سكري السباله. واش معناتها السباله؟ سكري غير كيما تعلمتها، سكري سكري السباله. واش معناتها السباله؟ والله je comprends pas. نديكم معايا دقيقه، نروح نشري لوليدي، نشري عنده Actimel et tout ça. نروح نشري له عفسه هكذا، نرفد ال sac تاعي. نروح نديكم نشوفوا في حومتي، نروح نشري عفسه ونجي. باش نعاود نولي نشري عفسه حلوة ناكلها، parce que هو دوك نقول له يبدا مكسل. نروح دقيقة نشري عفسه. حابة نشري كاش عفسه تبناج هكذا، تبناج باش نبنج معاكم. هيا نروحو نشرو ونولو. شوفي كيفاش نحب كوزينتي دوكا. حابة غير هكذا اختي، كي ندخل من الباب هكذا. نروح نديكم معايا نروح نشري. نخلي غير هكذا الباب. وين راكي؟ هاني في طاري خرجت دوكا نروح نشري حاجة شوية تبناج. عندي وسمه بصح راني حابة نبنج، راح ندير live في الانستغرام. vraiment راني عيانه، mais والله ما رقدتش. mais il faut واحد كي يخدم حاجة، كي يدير حاجة لازم يكون يستاهل. انا درت وصفه غدوه ان شاء الله نحطها في اليوتيوب، لازم تستاهل ندير لها الدعم، لازم ندعمها بروحي، ما نقعدش نقول روحو لكاش واحد. دوك راني vraiment عيانه، بصح درت une recette شابه surtout les vacances تاع دراري. Recette موفقة تنحط في ال four، بصح ما راحش تندار في ال four، ماشي اللي درتها البارح باش تانيك ما تتهفوش. Recette شابه بزاف، نسافروا بها للطليان. تقاسمتها معكم la recette وراح تفرحوا، تعجبكم، و facile rapide هايلة. نعطيكم كاع الطرق تاعها وصافي. انا نتعب كي نخدم حاجة نتعب، فهمتوا؟ كي ندير حاجة نتعب عليها. صافي ال live تاع الانستغرام كنزيد ندير un live انستغرام، كاين بزاف مهتمين. بصح راني حداد، vraiment حداد، ما حاش نقدر ندير الغناء. انا والفت الانستغرام، شحال عندي ما سمعتش الغناء grave، راني في 6 ايام. الله يبارك يا زينة عمري حبيبتي. Alors الواحد يتعب كي يدير حاجة يتعب. راني في داري، شوفوا رحت من داري حوانت قدامي deux pas، حوانت المخيرين هنا تاع كيما يقولوا les supérettes في الجزائر. عندنا Sainsbury's وعندنا Tesco، عندي Waitrose، كاع قدامي، ايسلاند، كاع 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 قدامي. على بالي هاد الحومه ما نبدلهاش، هادي حومتي، عندي قريب 20 سنة فيها. بالك دوك نتلاقاو مع لولو. لولو نهار ما تخدمش غدا من داك ما تصيرش، هاي في الخدمه. صافي الا دات معاها الكابا صافي sûr تخرج معاهم، اللي يخدموا معاها تاع راس هايلين، خرجوا يضحكوا. لولو عايشه monde واحد اخر. هنا ما قلت لي ما قلتيش له يا عمري، بالك هو يحوس اختي، بالك قال لك يا عمري علم عم بعد اعطيني la recette. اعطيني la recette هذه، كيفاش لازم تقولي لراجلك راني خارجه قبل ما تخرجي. يا عمري ياي، هو تانيك ما يقوليش كي يجي خارج. هنا رانا في بلد على بيها كاع راهم يتزوجوا في الجزائر، على بيها كاع راهم يعاودوا الزواج في الجزائر. يحبوا هذيك تاع بصح الستوتات هما مرحيات النساء، يعرفوا كلش وتضربوا ابن عمي وراني خارجه، لا معليش، ويا دير هاك حلام التوت. يا ولدي احنا هنا نساو رجال، فهمتي؟ oui، ما نعرفهاش كاع هذيك، نعرف نقولوني خارجه كي نحب الدراهم، كي نحب ال ticket، كي نحب الدراهم نقول له راني خارجه، راني خارجه كاش ticket، كاش ticket، راني خارجه. ما ديرونجيتوش من اللي ناض واش هاد سبعو مكسل واش يزيد. دوك ندخل للدنيا تاعي، هادو كاع حبابي. Déjà كاين des promotions، فهمتو؟ انا قعدنا بزاف اليوم، بصح انت تقولي روحي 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 تروحي ترقدي، روحي ترقدي اختي. نهار يولي يحوس على مرات تقول له راني خارجه راني داخله، نقول لك الله نهار يحوس اختي، نهار يولي يحوس اختي راح يحوس عليها. انا خاطيني نقول وين راني رايحه. فزوين وهما تخماوهم وين عجبتيني. شوفي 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 وراي البيس الاحمر يا بابا. خاطر لك انا رحت شوفي نحب الجبه، رحت اختي ننسى اللي كاين، اللي نسى اللي عايشين ننسى الواعرات في هاد البلاد، راهم خرجوا يسهروا دوك، خرجوا كاع يسهروا اليوم Friday night. حنونتي اليوم الشلق يطير. فازوا بالجبه رايحه، ودوكا هو دوك يحب يخرج، يحب يحوس، يحب سهر الليالي. والله ما سامعه وين نحب ال libre هكذا، الله libre، انا libre هو libre اختي. ما يقبل يسقسيني ما نسقسيه، انا تما نسقسيش وينك رايح. تهلا في روحكم، يتهلا فينا ربي. اللي مازال تحب تكسر نتلاقاو في الانستغرام يا اخي. دوكا نكمل نشري واش حبيت انا هنا. ما تنساوش كاين غدوه وصفه بزاف شابه شابه، une recette simple وشابه وخفيفة وماشي مكلفة بزاف، تضرب حكايتها تروحي لل supérette اختي. القضية كاع ال supérette اختي. يا عمري انت يموت عليك، انت ماشي كيف كيف جرح الرحيل، انت باين على اسمك اختي. انا لو كان جيتي مهنية راجلك الدار محكمة، انت لو كان راجلك جا داير لك محكمة تاع الصح ومحلبك، ما تسميش روحك جرح الرحيل بلا وداع اختي. هيا قولي لي برك جرح الرحيل بلا وداع، شكون خلاك تكتبي؟ انا مسميه روحي les délices de فازو، مسميه روحي فازو الفي، مقلشه روحي اختي، مسميه روحي فازو حباش يا كيداهم، فهمتي حنونتي؟ هنا واسمني les délices de فازو حباش، يعني انت ما عندوش حكم عليا هنا. كي راني في ال live ما عندوش حكم عليا، parce que راني رافده، راني دايرة اسم عيلتي في الجزائر. Alors انت جرح الرحيل بلا وداع اختي، انت يا اختي خلقوا له يدير لك المحكمة، احنا ماشي موافقين بالمحكمه. احنا المحكمة خاطينا اختي، خاطينا وخاطيك اختي. داني خارجه نتقلش اختي بدراهم ودوكاني داخله نتقلش، نشري واش نحب، نشري واش شوكولاتة، واش نجيب لك معايا وراسي يما. انت ما تخرجيش، انا وراسي يما كان خرجت. تهلا في روحك، تهلا فينا ربي. كانت معاكم فازو les délices de فازو مباشرة من لندن، لندن اللي هي عاصمة بريطانيا العظمى، لندن la capitale، من العاصمة للعاصمة اختي، ويعطيه.